السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هاد لا فيديو. اليوم ان شاء الله غنهضروا على لي زيتاب دو كرياسيون دي زونتربريز او ماروك، مراحل تأسيس المقاولة بين المغرب، و بريسيزمون غنهضروا على لو كا ديال سارل، شركة ذات المسؤولية المحدودة، سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. شنو هما لي زيتاب بور كرياسيون اون سارل؟ دونك انا فاش نقول سارل، دونك بيان سور راه كاين سارل دونك c'est-à-dire plusieurs associés, et quelle est la possibilité de créer une salle, نسميوها salle associée unique, c'est-à-dire واحد la personne créer la société بوحدها، donc salle associée unique. donc على بركة الله. donc les étapes, donc l'étape première هي certificat négatif، الشهادة السلبية. donc فين كتشد هاد الشهادة السلبية و كومون؟ دونك شنو هو الدور ديالها؟ هو نعطيو واحد لو نون لا سوسيتي. دونك تيخصني طلب مع كوبي ديال لا سي ان، فين تنحطهم سواء عند لومبيك المكتب المغربي للملكية الصناعية والتجارية، ولا المراكز الجهوية للاستثمار. دونك هاد لا دوموند هيا نشوفوها اونسومبل. donc voilà donc هنا الدينوميناسيون بروبوزي. دونك انا تنختار 3 شوا، دونك عندي 3 شوا، تنختار 3 تسميات. دونك شنو هو لوبجيكتيف؟ خص ديك السميه ديال لا سوسيتي ما تكونش ديجا في السوق، ما تكونش عند ديجا شي واحد. داكشي علاش تنختار 3 تسميات. لومبيك تيشوف لو بروميي شوا، دونك الا كاين دونك راه تيحيدو تيدوز لو دوزيام شوا انسي دو سويت. الا جاب الله التسميات كاملين دونك راه تترفيزا وتتعاود طلب عاوتاني انوفو. دونك هنا تنختار لا فورم جوريديك. دونك في لو كا دونك صار الا كاين بليزيور اسوسيي صار اسوسيو اونيك. لا فيل وتنختار هنا لاكتيفيتي كوميرسيال، شنو هو النشاط المهني. وهنا تنختار لا سيكسيون. هاد لا سيكسيون دونك هما في لانكس هنا، يعني فين داخل هاد لاكتيفيتي بروفيسيونيل ديالي. واش لاغريكولتور دونك غندير ا، واش لاندستري غندير بي اكسيتيرا. وهنا تيكون المعلومات. دونك غالبا ديما سميتو لو دوموندور دونك تيكون بيرسون فيزيك، و لو بينيفيسيير يقدر يكون مثلا لو دوموندور واحد لا بيرسون، لو بينيفيسيير لا بيرسون اخرى. دونك لا بيس جوان دونك هنا تيكون سي ال، و تيكون هنا لا سينياتير دونك تنسيني هنا سوا لو بينيفيسيير سوا لو دوموندور. دونك لي فري شحال كنخلص لو طريف. دونك عندي لو ديبو فيزيك، الا حطيتها فيزيك دونك تيخلص 230 درهم، وإلا حطيتها اون لين تنخلص 162 درهم. اي بور لانفورماسيون كيما شفتو هنا دونك في لا فورمولير دونك عندنا 3 شوا. الا جاب الله دوك لي 3 شوا ترفيزا دونك راه تيكون عندك اون اوتر شونس. هنا ما كتخلص والو حيت ديجا خلصتي لي فري. تا لا تروازيام دونك الا لا دوزيام عاوتاني ترفيزات دوك السميات كاينين، هنا كتعاود الخلاص من جديد. فوالا دونك لا بروميير ايتاب هي سيرتيفيكا نيجاتيف، الشهاده السلبيه. فاش تنشد الشهاده السلبيه دونك تيكون عندي لو نون ديال لا سوسيتي. دونك لا سوسيتي هنا عندها لو نون. دونك باش ندير ليطابليسمون، دونك دوزيام ايتاب تندير ايطابليسمون دي ستاتيو، يعني القانون الاساسي. تندير محضر الجمع العام التاسيسي اي لو كونترول باي. دونك لي ستاتيو هنا دونك القانون الاساسي تيكون فيه لي زارتيكل اللي متعلقين بالشركه، لو نون، لو سييج، لوبجي، لي بار مثلا الكابيتال شحال فيه، لوغمونطاسيون الكابيتال، زعما لا ريزيلياسيون، لا دوري اكسيتيرا، كل ما يتعلق بلا سوسيتي. لو بي في هنا محضر الجمع العام التاسيسي شنو تيكون فيه؟ تيكون فيه المصادقه على لي ستاتيو، و تيكون فيه لا نوميناسيون دو جيرون اي لو كونطرا دو باي. خاصني السياج دونك ضروري عندي، خاصني ندير واحد العقد ديال الكراء. دونك هادو تنقادهم تنخرجهم تنمشي للجامعه ولا مقاطعه تنليغاليزيهم. دونك ابخي لا تخوازيام ايتاب هي لونغيسترمون، فين مصلحه التسجيل والتنبر ولا لاراف او نيفو ديال سيرفيس ديال لي زامبو. دونك شنو كنسجل لي ستاتيو. شحال كيتسجلوا غراتويتمون من 2018
هاد لي ستاتيو sont enregistrés gratuitement, c'est-à-dire exonérés. كنخلص فيهم والو. بالنسبة للبي في ديال لاسومبلي جينيرال كونستيتيوتيف كنخلص 200 درهم فيكس بلس 20 درهم باغ فوي. دونك الا عندي انا ستاتيو مثلا عندي 5 ديال لي كوبي، دونك 5 فوا 20 100 درهم بلس 200 دونك 300. لو كونطرا دو باي لا ميم شوز، عندنا 200 درهم بلس 20 درهم باغ فوي. غير اون سامبل بريسيزيون هنا في لو كونطرا دو باي، دونك هاد 200 درهم دونك خص تكون لا دوغي ليميتي تكون قل من 10 سنين، حيت الا فات 10 سنين دونك تيكون واحد الحساب اخر، ولا الا كان مثلا اوفير كونطرا دو باي اوفير هنا تيكون عاوتاني حساب اخر او نيفو ديال لونجيسترومون. دونك ابخي لونجيسترومون دونك تمشي دائما في سيرفيس ديال لي زامبو، دونك انا مانتنون سيرفيس داسيت تندير دوموند داتيستاسيون دانسكريبسيون على تاكس بروفيسيونيل، هي لا باتون، يعني تندير طلب تسجيل في الرسم المهني. شنو كيخصني؟ يخصني لا دوموند، واحد الفورمولير، ها هو لو موديل، فوالا. اشنو تيكون عندي هنا في لا دوموند؟ دونك ليدونتيفي فيسكال ما عنديش، دونك لو نون برينون ولا ريزون سوسيال، lieu d'activité المكان، لو سياج راه عندي في الكونطرا دو باي، اي لاكتيفيتي لا دات ديبي داكتيفيتي هادو باقي ما عندنيش، نيميرو دو ريجستر كوميرس، اي لي سي او راه تيكون عندك في لاتيستاسيون ديال الشهاده السلبيه، سيرتيفيكا نيجاتيف، دونك راه فيها لي سي او. دونك اوبجي ديال لا دوموند شنو غندير؟ دونك عندي لوبجي سوا كرياسيون ديال بيرسون فيزيك سوا كرياسيون ديال بيرسون مورال. دونك انا غنكري صال، دونك غندير كوشي كرياسيون. هنا فيه اشنا هما لي بيس اجواندغ على حساب لا سوسيتي، لا فورم جوريديك ديال لا سوسيتي. تنجي حتى لتحت هنا تندير لا فيل لا دات اي سينياتور. دونك فوالا هذا هو الفورمولير ديال لا دوموند ديال اتيستاسيون على انسكريبسيون على تاكس بروفيسيونيل. اوسي تندفع عليهم اون كوبي دو كونطرا دو باي، هادوك اللي سجلت لا كوبي، واحد لا كوبي مسجله، واحد لا كوبي ديال لي ستاتيو، واحد لا كوبي ديال لا كارت ناسيونال، اي ان كوبي ديال لوتوريزاسيون نيسيسير à l'exercice de l'activité si l'activité est réglementée. كاينين مثلا بعض لي زاكتيفيتي هما ريغلومونتي، خصك الرخصه باش تزاولهم. دونك الا كانت لاكتيفيتي ديالك ريغلومونتي دونك تجيب لهم لوتوريزاسيون. اوسي بالنسبه لي صار بعض المرات ما تيكونش لا نوميناسيون ديال الجيرون دايره في لي ستاتيو، دونك هنا تيخصني نزيد واحد لا كوبي ديال لو بروسي فيربال دو نوميناسيون دو جيرون. فوالا دونك فاش تندفع هاد لي بيس دونك تنشد لاتيستاسيون دانسكريبسيون على تاكس بروفيسيونيل، اي لا سانكيام ايتاب هي لاتيستاسيون دانسكريبسيون او ريجستر دو كوميرس، طلب التسجيل في السجل التجاري. بيان سور هنا او نيفو ديال التريبيونال دو كوميرس المحكمه التجاريه، اي كاينين لي فيل اللي ما فيهمش المحكمه التجاريه، دونك هنا تيمشيو للمحكمه الابتدائيه، تيكون واحد السيرفيس خاص بالريجستر دو كوميرس. اشنو هما لي بيس؟ دونك كاينين هنا دو تيب ديال لي بيس، كاينين لي بيس بور ديبو ديال الايداع، دو كوبي ديال لي ستاتيو، جوج ديال لي كوبي ديال لي ستاتيو اونغيستري، دو كوبي ديال لاسومبلي جينيرال كونستيتيف ديال البي في، هادو بالنسبه لي بيس ديال الديبو. وكاينين دي بيس بور لي ماتريكولاسيون التسجيل، بالنسبه للتسجيل دونك هنا تيكون عندي اتيستاسيون ديال لانسكريبسيون لا باتونت، هذيك لاتيستاسيون اللي شديت في سيرفيس دي زامبو، واحد لا كوبي، دو كوبي ديال لا كارت ديدونتيتي ناسيونال بطاقه التعريف الوطنيه، جوج ديال لي كوبي، et une déclaration signée et légalisée en 3 exemplaires. هو الفورمولير نشوفوه، دونك هذا تنمشي تليغاليزي في المقاطعه en 3 exemplaires. فوالا هو فوالا دونك هاد لا بروميير فاز دونك خاص بالتريبيونال. دونك هنايا شنو كنعمر لو نون برينون سميتو لو نون ديال الكوميرس باش نخدم، ليو دو نيسونس، لادريس، لا كارت ناسيونال. هنا تنختار لاكتيفيتي، الا عندي بزاف ديال لي زاكتيفيتي دونك تنختار شناهي البرانسيبال، سيكورسال اكسيتيرا. لونسيني الا عندي لونسين، دات ديال ديبي داكتيفيتي. فوالا هاد لي زانفورماسيون باقي ما عنديش. هنا تليغاليزيه اون دونك اون 3 اكزومبلير.
دونك لي فري ان سيرتيفيكا اوسي سيرتيفيكا نيجاتيف شهاده سلبيه ما تفوتش عام. اي لي فري بالنسبه لي فري كاينين 200 درهم بوغ لو ديبو، كاينه 150 درهم بوغ ليماتريكولاسيون، يعني التوتال ديال 350 درهم. دونك اون فوا كنشد لاتيستاسيون ديال لانسكريبسيون في الريجستر دو كوميرس، دونك كنرجع عاوتاني للسيرفيس ديال لي زامبو باش ندير لا دوموند دو بيلتان ديدونتيفيكاسيون فيسكال، شهادة التعريف الضريبي. دونك اشنو كيخصني، شنو هما لي بياس؟ كيكون عندي واحد دوموند، ها هو الفورمولير الموديل ديال لياف، فوالا دونك ها هو ورقة التعريف الضريبي. دونك اشنو كيخصني هنا، اشنو كنعمر؟ دونك تنعمر لو ريزون سوسيال ديال لا سوسيتي، تنعمر لو سياج، النيميرو هذا باقي ما عندناش، لي سيو عندنا تنعمروه، لا سي ان ليدونتيفيكاسيون لا باتونت هادي عندنا. وشنو هما الوثائق اللي خصنا نجواندغ افيك هاد لو فورمولير؟ وكندير هنا لا دات اي لا فيل اي سيناتور. اون بلوس ديال هاد لا دوموند تنجواني كوبي ديال السيرتيفيكا دانسكريبسيون او ريجستر كوميرس، ديك الشهاده اللي شدينا في ريجستر كوميرس ديال التسجيل، كنجواني واحد لا كوبي اي اون ديكلاراسيون ديكزيستونس. فوالا هو الموديل ديال ديكلاراسيون ديكزيستونس، تصريح بالتأسيس. دونك لا ميم شوز انا تنعمل ريزون سوسيال، لا باتونت، لي سيو، السينيتيس باقي ما عندناش، ريجستر كوميرس عندنا، لا فورم جوريديك دونك كندير هنا صار ولا بيان صار اسوسي اونيك، اي لو سياج ديال لا سوسيتي. من بعد تيكون هنا لاكتيفيتي، اي تيكون عندي زانفورماسيون سور لي ريجيم دامبوزيسيون. هنا فاش تيخصك سوا تمشي تقلب على حساب لاكتيفيتي اللي داير باش تعرف لو ريجيم دامبوزيسيون، سوا خصك ان كونطابل. علاش؟ باش تعرف لياس ديال ديك لاكتيفيتي اللي غدير، او نيفو ديال لياس واش الي اسوجيتي دو بلان دروا ولا سور اوبسيون. لا ميم شوز بالنسبه لا تيفيا، واش الي دو بلان دروا ولا سور اوبسيون ولا اور شون. هنا لاكتيفيتي تنشوف واش الي بيرمانون ولا سيزونيير ولا بيريوديك ولا اوكازيونيل. وهنا كنعمر لو ريجيم، واش غنخدم لو ريجيم ديال لا تيفيا واش لونكيسمون ولا لو دي بي، اي لا بيريوديسيتي واش مونسيال ولا تريمستريال. وهنا تيكون دي زانفورماسيون سور لو جيرون، لو جيرون اي لا بيرسون بحال الا مثلا كونطابل، دونك راه تيعمر هنا لي زانفورماسيون ديالو حيت هو اللي معتمد لدى إدارة الضرائب. وفي الاخر هنا تندير لا فيل، لا دات اي لا سيناتور. فوالا دونك اون فوا شديت ليدونتيفيكاسيون فيسكال، دونك عندي تعريف ضريبي دونك معروف ضريبيا. دونك لا سيتيام ايتاب دونك هي لا بوبليكاسيون. دونك خصني ندير لا بوبليكاسيون، الاشهار بان لا سوسيتي ديالي تكريات. دونك هنا خاصني ضروري بوبليكاسيون او نيفو ديال البلتان اوفيسيال في الجريده الرسميه، دونك راه الخلاص فيها 400 درهم، اي بوبليكاسيون دون ان جورنال، جريده اخرى. دونك تندير البوبليكاسيون في الجريده الرسميه وفي جورنال عادي. دونك بالنسبه للجريده الرسميه كنخلص فيها 400 درهم. بالنسبه لي زوطخ جورنو دونك هنا تيكون لو بري على حسب كل جورنال. دونك ابخي لا بوبليكاسيون دونك هي الشركه ديالي معروفه، دونك درت ليها الاشهار. دونك تنمشي لا سينيسيس، دونك تدير لافيلياسيون على سينيسيس، الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. دونك اشنو هما لي بياس؟ دونك تيكون عندي اون دوموند دافيلياسيون، هي لا دوموند دافيلياسيون طلب الانخراط. دونك هنا تيكون ريزون سوسيال، لا فورم جوريديك، numéro de la taxe professionnelle, RC et l'identification fiscale et les CIE. تنعمر هنا لاكتيفيتي، تنشوف مثلا إلا عندي عدد الأجراء هادو، فوالا هنا لي زانفورماسيون سور عدد الأجراء اللي عندي، فين كاين لو سياج ديال لاكتيفيتي ديالي،
وهنا لي زانفورماسيون سور لو جيرون. وإلا لاحظتو في هاد الجدول دونك راه كل شركة على حساب لو تيب ديال الشركة تيكون عندك الوثائق اللي خاصك. دونك بالنسبة للوكا ديالنا تنهضرو على سارل. دونك اون بلوس ديال هاد لا دوموند دونك تنعطي لهم سيرتيفيكات دانسكريبسيون لا باتونت، شهادة ديال الرسم المهني، اون سيرتيفيكاسيون ديال انسكريبسيون ريجستر كوميرس ديال السجل التجاري، اي اون كوبي ديال لا سي ال. فوالا هادشي اللي عندنا. كنتمنى عجبكم لا فيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.